حسن بص كده. ولحد دلوقتي خد بالك يا ابو حسن. مفيش وقت تختار جبنان. حضرتك فاكر عيد الام بقى كانت على ايام مفيش عيد ام ولا نيل. مش عيد ام خالص. ولا حد بيعبرها. غير مثلا مسكين واحد. حرام اهو بيتعبها. تحب نبدا من هنا مثلا؟ اتفضل يا فلوس. احنا عايشين معاه. تحب نبدا من هنا مثلا؟ طيب انت هتتكلم الاول؟ يلا يلا. طيب رضا ايه في رضا؟ لحظه واحده. الدين بيتكلم. سجل. يلا محدش بقى يقفل الباب ده ولا محدش يدخل. يلا بتسجل. يلا 5 4 3 صوت. اكشن. ربنا يخليك ليا يا امي يا حبيبتي. ايه ده ايه عن ايه دي؟ انت لسه واصل دلوقتي ولا انت جاي عشان تاخد الفلوس وبس مش عايز تشوف؟ دي تيجي برضه يا ست الكل. طبعا جاي اطمن عليك بس عندي معاك معلش استعجل. ايه ده؟ واقف ايه عندنا؟ يا مرحبا يا مرحبا. ده ايه النور ده كله؟ ده ايه اللي مخبيه ورا ظهرك ده يا استاذ؟ وريني. ايه ده برضه يا دولة؟ ده انا مانع عنه الفلوس. قلت يمكن ينصلح حاله بدل العيش اللي